مساء الخير عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. وانتم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم، la vidéo تاع اليوم كيما راكم تشوفوا حبيت ن partager معكم قضيان شهر رمضان ان شاء الله، هكا باش تدوا فكره. حاجة الاولى على الاسعار، والحاجة الثانية اذا كنتو نسيتو كاش حاجة ولا نفكركم فيها. كيما راكم تشوفوا هنا، الحاجة الاولى اللي شريتها هي هاد les papiers torchons، نسحقهم في رمضان. على بالكم مع القضيان et tout، راكو شفتو السعر تاعهم 18500 لهادوك الزوج. شريت تاني la levure، شريت واحد 20 ولا 25 وحده هكا باش ما نزيدش كاع نحوس عليهم ولا ندور بيهم، toujours عندي. شريت تاني هاد المعجون، شريت تاع المشماش وتاع les fraises. هاد المعجون بزاف بنين، ننصحكم تسيوه. ال prix تاعو 29000 الوحده، mais بصح franchement يشدلكم وبنين، même ديروه في les gâteaux et tout. شريت تاني المزهر، المزهر normalement يدير 7500 هكاك. شريت la levure parce que نسحقوها بزاف، كيما على بالكم في رمضان نديرو المطلوع، نديرو البريوش، المملحات et tout، donc حاجة لازمه بزاف. شريت تاني les lasagnes، هنايا جبت ثلاثة، جبت ثلاثة ماشي زوج، parce que نطيبها بزاف في رمضان، نحبوها comme deuxième plat. ال prix تاعها والله ما نكذب عليكم mais واقيلا 13500 normalement. شريت تاني لويا parce que انا نستعملها que ce soit من داك نديروها في تحليات هكا، mais beaucoup plus نستعملها في المعجنات، نزيدها كمحسن. ال prix تاعها 63000، هذه هي الكبيره. كما قلت لكم نزيدها في العجاجن، في المملحات et tout. شريت تاني هنايا هاد le papier film وشريت تاني papier cuisson، لقيتهم promotion. Le papier cuisson par contre ما ننصحكمش به، franchement ما عجبنيش، يلصق et tout، donc ننصحكم تشرو هادوك تاع وافا ولا كوتكس ولا هادوك normalement 30. Mais هدايا ما عندوش اصلا يعني ماركه، ما عجبنيش، يلصق بزاف، ما ننصحكمش كاع به. ال papier film ننصحكم به تاعهم دوك نقولك. شريت تاني طوماطيش مصبره هديه تاع رشاش، ال prix تاعها 13500. شريت les boudoirs تاني، شريت ثلاثة انواع كيما راكم تشوفوا، نوعت parce que نستعملهم، ندير تيراميسو وندير تحليات، beaucoup plus تيراميسو. Mais la meilleure اللي ننصحكم بها هي هادية تاع نايا، هادي بزاف بزاف بنان وشغل ما يجوش بنان وما يتكسروش، voilà كي تكونوا تخدموا بهم. donc هادي la marque ننصحكم بها بزاف. le prix تاعها الله اعلم الله اعلم 7000 واقيلات، voilà، mais ماشي sûr، راني نخلط parce que في les prix. المهم شريت تاني هنايا ال flan، ما كاش رمضان بلا flan نكذب عليكم. شريت 24 حبه parce que لقيتهم promotion، شغل تدو 24 حبه واقيلا ب 80000 ولا 84000 هكا. انا كنت جبت mélange، يعني كنت خلطت، ديت fraise، vanille، caramel و choco، هكا خير ما نديهم كاع choco ولا كل مرة واش نديرو. ما في التحليات نستعملو، مرة نسحقو تاع كراميل، مرة نسحقو تاع vanille et tout، donc نسحقوهم. شريت تاني الكاوكاو، شريت كيلو كاوكاو، شريتو هنايا بالقشور parce que ندير به المحنشه، المحنشه قلت لكم سمحولي، القطايف، ندير الكاوكاو بالقشور، وراح ندير لكم اكيد، راح ن partager معكم الوصفة في الايامات الماجيه ان شاء الله. شريت تاني هنايا la pâte à filo هديه تاع الاميره، كل عام نخدم بها، وماشي كل عام، كل ما ندير بقلاوه نخدم بها، بزاف بزاف هايلة. ننصحكم يعني تشروها. بالنسبة للسعر تاعها، السعر تاعها 23000. شريت تاني هنايا les champignons هادوما، وشريت ال maïs وال moutarde. ال maïs نسحقو باش نديرو به les salades et tout، راكو على بالكم، و les champignons ندير به بزاف وصفات مع la sauce blanche et tout، راح يجي بزاف بنين. الموتارد شريت كيما راكم تشوفوا هذه الكبيره، ما شريتش صغيرة parce que نستعملها بزاف في رمضان. وشريت هاد la sauce tomate تاع العين اللي دير 13500، شريت منها وقيله ربعة، وشريت ثلاثة sauce pizza، عندهم le même prix وبزاف بنينه، انا عجبتني، يعني ننصحكم بها. شريت تاني هنا بالنسبة لل fromage، شريت هدايا blanco، هدايا بزاف بنين. شوفوا هو صح تحضيره et tout، mais يدوب كي ديروه في les plats، في البيتزا يدوب ويجي شغل. المهم même البنه تاعو بنينه، يجي شغل لاستيك هكا واسي، يذوب très bien، ماشي هذاك اللي يقعد يابس. Normalement يدير 48 الف للكيلو. انا شوفوا شريت واحد complet هكا سقمني 100 وشي هكاك. شريت تاني هنا العسيله تاع normal، العسيله نسحقوها في رمضان. وبالنسبة لل fromage blanc، fromage blanc شريت هدايا فاستي اسمو هذا، le même اللي نشريه كل مره، 3 fromages، le prix تاعو 81,000 وفيه قريب 2 كيلو، فيه كيلو 1 كيلو virgule 8 غرام. هدايا بزاف بنين تاني، يعجبني في البيشاميل، في les sauces fromage et tout، يجي بزاف هايل، ننصحكم به. وكيما قلت لكم شغل 80,000 بصح تكمل لي شهر رمضان ان شاء الله كامل. شريت تاني la crème fraîche، دائما نشري انا هديه تاع ايلا، شريت 3 boîtes هكايا parce que نستعملهم بزاف تانيت. ال prix تاعهم normalement، donc كيما قلت لكم ال prix تاعهم 16,000، ماشي donc 16,000. شريت تاني هنايا المارغرين، شريت هديه فلوريال باش ندير بها les tartelettes et tout. Donc d'ailleurs حنديرهم قبل رمضان ان شاء الله ونخبيهم هكا باش يجوني ساهلين، وراح ن partager معكم الوصفه. شريت تاني لابيل وديما، هادوما باش الطياب نسحقهم نطيب بيهم. بالنسبة les prix تاعهم، donc عندنا فلوريال دير 9500، ديما دير 17,000، ولابيل دير 18,000. شريت تاني ماسكاربون، كيما قلت لكم باش ندير تيراميسو. الماسكاربون هادية دير 35,000، شريت منها زوج برك باش نديرو. شريت تاني thon، شريت هدية تاع 13,500. شريت هاد les sauces، شريت هاد la sauce vinaigrette، شريت sauce mayonnaise، sauce mayonnaise دير 30,000. شريت كيتشوب، وشريت تاني la sauce algérienne هادية تاع ستار، هادية jamais سيتها، يعني la première fois حنجربها ومن بعد نقول لكم ولا عجبتني ولا لا لا. بالنسبة les prix تاعهم، هادية la sauce algérienne دير 36,000 و la sauce vinaigrette دير 26,000، voilà. كنت شريت تاني السمن، نسيت ما صورتهولكمش، اللي ال prix تاعو 25,500. Donc voilà، هذه هي. شريت الخل وشريت تاني les épices et tout، ما صورتهم لكمش، معليش، donc la prochaine fois ان شاء الله. Voilà، هذا هو القضيان الشهري تاعي. ان شاء الله نكون فدتكم يا لو كان شويه. اذا نسيت كاش حاجة ولا فكروني بها نتوما تاني. بالنسبة للفريك و les fruits secs هادوك تاع اللحم الحلو et tout، كنت شريتهم صحتو هذا، تلقوهم في الفيديو اللي درتو المرة اللي فاتت. صورت لكم المشتريات تاعي، شريتهم صحتو هذا parce que تما كيما على بالكم كاين les bons plans، ال prix وثاني la qualité عجبتني بزاف، donc كنت شريت من تما. هذه هي، هنا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا. J'espère تكون عجبتكم. ما تنساوش تخليو لي j'aime ولا commentaire، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.